يعني ما عم بفهم لشو كل هالزرايع لك وما عم تسقيهم حتى. من امتى صاير بتهتم بالزريعه؟ تعا كل يوم الصبح سقي لي اياهم. لك بسقيهم بس مو هيك مشتى. مرحبا. اهلين، شوفي مين عنا يا نسوره. كيفك نسرين؟ تمام، انت كيفك؟ انا منيح الحمد لله. انسه ريما كيفك؟ اهلين. ايه منين بتعرفوا بعض؟ عملنا لقاء تقريبا. يعني هو مو لقاء، بس سألت حالي وجاوبت حالي ونزلتها على الفيسبوك. ايه وكيف طلع منيح؟ يعني إذا بتفوتي بتقري بتعطينا رأيك بيكون منيح. لا والله ما في داعي، إذا أنت عاجبك هذا الشيء بكفي. والله قولتك ما في داعي تعذبي حالك بالقراية. إذا في شيء بيستاهل إني أقراه ببقى بعذب حالي. ودخلك بينقرا معك من أول مرة ولا لازم تعيدي الجملة شي 10 مرات؟ يا جماعة طولوا بالكم، معقول هذا اللي عم بيصير ريما وحازم؟ طيب خلوني ارجع اعرفكم على بعض. ريما، حازم، حازم ابن عمي وحبيبي ومثل اخي. ريما رفيقتي وزميلتي وصديقتي بالشغل، واثنيناتكم كثير كثير ظراف. شو اخبارك نسرين؟ منيحة ماشي الحال، الحمد لله على سلامتك خالي نوال، شو اخبارك؟ منيحة الحمد لله، بسلم عليك كثير بتحبك هي. وانا كثير بحبها. تسلمي. خلصتي شغل زنزون نمشي؟ طالعة معه؟ ايه حبيبتي ليش خير في شيء؟ كان بدنا نشرب قهوة معك. طب بكره بيمشي الحال؟ لأنه اليوم بتعرفي عندي اجتماع عائلي. طيب إذا فقستوا أنا خلص رح أستأذن. إيه؟ ليه تعالي بنوصلك على طريقنا. ما بدي غلبك. ما في لا غلبة ولا شيء، تفضلي. يلا رح نادي لنوارة. bye رمروم. bye يا ريما. bye ريما. شكرا كثير حازم. ولو اهلا وسهلا. يلا bye. bye، الله معكم. bye. تعي حبيبتي تعي. زينة بدي أسألك سؤال وبرحمة أبوك تجاوبيني بصراحة. شو يا قلبي؟ أنت اللي قلتي لريما تعطيني المصاري؟ لا برحمة أبي، ليش جابت لك المصاري؟ المبلغ كله. أوف، ولإمتى بدها إياه؟ قالت لي خدي راحتك، وإذا بدك بالأول قالت لي اعتبريها مساعدة. فظيعة هالبنت شو كفوة. ابقى طل دايماً حازم. أكيد. يلا bye. الله معك. bye. ايه هات لشوف شو سر هالزيارة؟ شو سرها بقى انت قولي لي؟ حازم طلع من هالبواب. لك جد بأي ابواب؟ انا خلصت شغل على بكير وقلت لحالي بمرق بشوفك. تشوفني ولا تشوفها؟ مين بدي اشوف يعني؟ مين يعني؟ لا تجذب علي. ما عم بجذبها، نوريني مين؟ مين يعني هالمعترة نسرين؟ ما خلصنا من هالقصة؟ حاج بقى والله خلصت. بللي قلبي الله يبله لقلبك، ما جيت تشوفها؟ أنا شو بدي يعرفني إنه هي عندك بالجمعية؟ إيه شو بدها كونان؟ كل يوم آخر دوام تجي بتاخذ أختها. زينة، أنا ما أجيت أشوف نسرين، جيت أشوفك. ريحتني.